السلام عليكم. مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج التوجيه الصحيح. معنا ضيف الحلقة اليوم ياسين السعدي اللي هو صديقي من الأقسام التحضيرية في أكادير، واللي جا كمل قرايته في فرنسا في دوبل ديبلوم وخدم في فرنسا. غادي يعاود لينا المسار ديالو شنو نقدروا نستافدوا منه من في التوجيه المدرسي والمهني. ياسين السعدي، قدم لنا راسك، شنو درتي في الباك من بعد الباك؟ شكرا سي حمزه. الاسم ديالي ياسين السعدي. درت سيونس مات بي في البكالوريا في تارودانت. من بعد درت الاقسام التحضيريه ديال السنتر ديال رضا السلاوي باكادير. موراها درت عامين ديال ليكول دي مين دو غابا، سابقا المدرسه الوطنيه العليا للمعادن او لينيم. ومورا عامين ديال لينيم درت دوبل ديبلوم، نورمالمون ليكول فيها 3 ans، ودرت دوبل ديبلوم مع ليكول دي مين دو نونسي في فرنسا. وفي سنه في الدوزيام اني ديال ليكول دي مين دو نونسي ولا في التروزيام اني ديال ليكول دي مين دو نونسي درت ماستر اون باراليل مع لا فورماسيون دانجينيور، ماستر في جيني سيفيل باركور جيستيون دي ريسك. و موراها مباشرة مورا ستاج ديال فان ديتود خدمت مع لونتربريز بويغ كونستركسيون، الفيليال بويغ ترافو بوبليك. غنمشيو ديتاي معاك دابا في شاك باركور. من خصها لينا البريباس، نعرفوا بان مورا اقسام تحضيريه تيكونوا عامين باش يبريباريونا واحد الكونكور. انت ما دوزتيش كونكور فرونسي، دوزتي غير المغربي، علاش ما دوزتيش كونكور فرونسي؟ J'ai pas pensé les concours français ou ما درتش البريباراسيون اللي غادي تخليني باغ اكزومبل نجيب ان كونكور فرونسي. دونك كنت بليس في الكونكور ناسيونال كومان. دابا درتي كونكور مغربي. كونكور مغربي يمكن لك انك تدخل مدرسه المعادن لينيم سابقا من الغابه حاليا. اين فيليير درتي في؟ درت هيدروجيوتكنيك. هيدروجيوتكنيك علاش هيدروجيوتكنيك؟ فانا سيت ان شوا اللي درتو من لافيكتاسيون في سي ان سي، حيتاش سي تو فو كنت انا كنت في الدومين باغي جيني سيفيل او لا تو سكي ترافو بوبليك. وما كانش بقى لي، كنت سيبليت، كنت لا سيبلي هي ليكول دي الحسنيه ولا المحمديه، وما كانش ما بقيتش، ما كانش عندي لو كلاسمون باش نجيب الاخر باش نجيبهم. وصافي ابخي كان عندي دي كوزان كي جي سوليسيتي وهما اللي اورينتوني على الهيدروجيوتكنيك. داكور. ومعروف المعادن مدرسه المين دو غابه بهاد لي فيليير ديال اللي مختصين بهاد الدومين ديال الجيو. اشرح لينا فيليير هيدروجيوتكنيك شنو تقرا فيها؟ لا فيليير هيدروجيوتكنيك هي تبع الديبارتمون سيونس لا تير ديال ليكول دي مين دو غابا، و سي اون فيليير جينيراليست. دونك انا شخصيا كنصح، جو لا ريكوموند لاي واحد باغ اكزومبل بغى يدخل الدومين ديال الترافو بوبليك او لا الدومين ديال جيني سيفيل اون جينيرال، حيتاش هي كاين فيها هي ماجوريتيرمون سو سون دي كور de géotechnique, donc tout ce qui est mécanique des sols, mécanique des roches, hydrogéologie, hydrogéotechnique, tout ça. و كاينين حتى دي كور ديال الجي الكالكول ديال البيتون، ديال لي زارماتور. بسط لينا بالعربيه، شي واحد بغى يقرا الشعبه شنو تيقرا؟ واش الارض فوالا كتقرا الارض، كتقرا هو واحد الحاجه اللي خص يعرفوها الناس، تيقولوا هيدروجيوتكنيك سي لا جيولوجي. سي فري كاينه اون بارتي دو لا جيولوجي في البروميير سيمستر ديال deuxième année, parce que la première année في l'école des mines de Rabat c'est une année généraliste, donc c'est un peu trop commun, quelle que soit ta filière, donc عندك le même كتبعوا les mêmes cours. ou première année on n'avait pas vraiment des cours liés la spécialité d'hydrogéotechnique. كانوا principalement des cours communs, informatique, finance, économie, statistique, des cours maths appliquées, tout ça. Après la deuxième année كانت c'est vrai كانت لا جيولوجي، ولكن واحد الحاجه اللي خص يعرف اي واحد اللي غيدير الدومين ديال جيني سيفيل يعني الجيولوجي، شي حاجه اللي هي بريمونديال، خص شي حاجه اللي هي سواء كنتي في ليكول دي مين دو رابا، ليكول دي مين دو ليكول دو حسنيه ولا اون اوتر ايكول هنا اللي تروح في فرنسا. La géologie, tu vas travailler sur le sol, donc c'est automatiquement tu dois comprendre, تعرف هذاك الميليو مع شغل الميليو نتاع مع شغل غادي تتعامل، ضروري يكون عندك دي باز.
تي باس enfin nous on n'est pas ماشي c'est pas une formation qui اللي غادي تعطيك la géologie كلها ولكن elle t'oriente في les اوكي. كتعطيك les bases في الجيولوجي. Et après قلتي في دوزيام اني تكلاسيتي مزيان باش درتي بالدبلوم، شحال خصك تكلاسا باش تجي بالدبلوم في فرنسا؟ في l'école des mines de Rabat, ça dépend de ton département. Donc il faut être bien classé la première année ou la deuxième année. Donc la première année, il y a tronc commun. Alors, tu peux même être classé par exemple 100, comme classé MIA, elle a 300 MIA, enfin qui est 300 étudiants la première année, où tu peux avoir un double diplôme. J'ai été classé 30e sur 300. Au département d'Iali, la deuxième année, j'ai été classé deuxième sur la filière d'Iali, qui a une vingtaine, ou classé deuxième sur les vingtaines. D'accord. Au début du diplôme, درتيها مع école de mine de Nancy كما قلتي، اللي هي معروفة parmi top 10 ديال لي زيكول انجينيور في فرنسا اللي تيدخلوا ليها الكونكور دو مين، اللي اصلا ما كنتيش دوزتي الكونكور فرونسي. دونك هذا ميساج للناس اللي ما سوا ما جابوش كونكور فرونسي ولا ما دوزوش كاع، يقدروا يمشيو فرنسا عن طريق دوبل ديبلوم، ياخذوا دو ديبلوم ماروكان اي فرونسي اللي احسن كاع من. ايفيكتيفمون انا اللي واحد فاش كنت في البريبا لي زيكول دي مين كيما تيهضروا عليهم الناس، كيما تيهضروا على المزيدين ا ليبوك، كيبان شي حاجه اللي هي سي ان كونكور ديفيسيل اللي خصو بزاف دو بريباراسيون بزاف ديال دونك ما كنتش مبريباري ليه، و جو بونسي با ما عمري فكرت بانني غادي انتيغري اون ايكول دي مين دي اون غروند مين في فرنسا. وفي الدوزيام اني كان جاتني ليكول دي مين دو نونسي وليكول دي مين دو سانتيتيان، واختاريت درتي فيليير ديال جيني سيفيل. وي في درت كندير ديبارتمون جيو انجينيوري اللي هو نقدر نقول من ناحيه لي كور كيشبه شويه الديبارتمون هيدروجيوتكنيك في ليكول دي مين دو رابا. سي ان ديبارتمون اللي هو جينيراليست، كيعطيك من كل فني طرب، شويه من جيوتكنيك، شويه من جيني سيفيل، شويه من مين. Après, c'est à toi d'orienter le parcours ديالك باللي ستاج. Donc انا principalement les stages ديالي هما اللي qui ont orienté mon parcours professionnel. Et c'est toujours le cas، ستاج ديالك تيلعب دور مهم في الباركور بروفيسيونيل ديالك. دونك اختاروا مزيان ستاج ديالكم، ما ديروش في نابورت او، ما ديروش في شي سوجي ما عجبكمش، ديروا شي سوجي عجبكم. انت عاودينا على ستاج ديالك فين درتي غير السوجي دو ستاج، اين شركه درتيها؟ انا الستاج الاول ديالي كان هو ستاج ديال دوزيام اني ديال سيتي ان ستاج دو 3 موا. هاد الستاج اللي جي غالير باش نلقاه، كنت سي نورمال كاين 3 موا سي كور ديفيزي. فوالا لي زونتربريز ils préfèrent recruter en stage pour 6 mois حيتاش كاين توجور ديك لا بوسيبيليتي ديال انهم ils te gardent ياخذوك pour بري امبوش. وكاينه حتى لو فيت ان 3 موا ماشي سوفيزون بالنسبه لهم باش انك تانتيغرا وتكون افيكاس، فوالا برودكتيف في لا ميسيون ديال الفلاطاش اللي غادي يعطيك. داكور. انت درتي في بويغ كونستركسيون؟ وي درت ستاج ديال دوزيام اني درتو في بويغ كونستركسيون، درتو في لا فيليال بويغ باتيمون إيل دو فرانس. هاد الشركه اللي مختصه فاش؟ بويغ باتيمون إيل دو فرانس هي اون فيليال ديال بويغ كونستركسيون اللي كاينه بازي في إيل دو فرانس، وكدير لا كونستركسيون ديال لي تو سكي باتيمون. الستاج تروازيام اني فين درتي؟ ستاج تروازيام اني درتو مع بويغ ترافو بوبليك انكور، سي مع بويغ كونستركسيون لو جروب، ولكن لا فيليال اون اوت فيليال ديال لي ترافو بوبليك اللي هي معاش انا دابا كاين، حيتاش دوزت لا ديرنيير بارتي دو مون ستاج دوزتها سور لو بروجي فاش خدام اكطوالمون اللي هو الرياليزاسيون ديال واحد لا لين ولا نوفيل لين دو مترو لا لين 15 sur Paris dans le cadre du projet du Grand Paris. Où les 2 derniers mois de mon stage sur le projet, où j'ai été pris par la direction technique du projet après. Ça fait شحال من عام دابا تخدم؟ دابا انا خدام عام دونك انجينيور en CDI عامين. CDI عامين. وهاد الساعات تخدم تكنيك ولا مانجمنت ولا؟ انا عندي واحد لا ميسيون اللي هي شويه سبيسيال، فيها تكنيك و مانجمنت او ميم طون، حيتاش حنا كنديروا لوسكوتاسيون
دونك نديرو لا سيرفيونس ديال لي طرافو ديالنا و لا سيرفيونس ديال لي زافوازينون لي باتيمون افوازينون ولا لي زوفراج افوازينون ان جينيرال. دونك باقي تخدم بالمات، باقي خدام بالمات، باقي خدام بالفيزيك ماشي تو طون. سي فري ماشي تو طون. هادشي اللي عجبني انا في هاد لا ميسيون ديالي سي كو با تو طون كدير لي تكنيك، دونك ما كاينش تو طون في تيوري وماشي تو طون سور شونتيي. دونك كنمشي 2 3 فوا بار سيمين سور شونتيي وكندير لا كورديناسيون ديال لي سو تريتون او ميم طون كاينه لاناليز ديال داكشي اللي كنانستالي ولا لي دوني كون ريكوبير اللي كنديرها تقريبا 2 فوا بار سيمين. واش انت تنصح الناس اللي تيتفرجوا فينا دابا اللي بغاو يديروا ليكول ليني ولا لا فيليير ديالك ولا اون جينيرال بغاو يجيو فرنسا يقراو؟ الحاجه اللي غنصحهم هي دير داكشي اللي بغيتي، الحاجه اللي بغات لك خاطرك، حيتاش ما عمر لي فيليير ولا لي باركور ما عمرهم تيكونوا ستابل. دونك حنا كيقولوا واحد ليبوك تيقولوا لا راه جيني سيفيل هو اللي خدام وهذا لا لانفو راه ما بقاتش. لانفو على ليبوك ما كانوش كيديروها غير الناس التاليين في باغ اكزومبل في الكلاسمون ديال السي ان سي. الوغ كو باغ اكزومبل دابا لا فاغ هي اللي كاينه هي ديال لانفو، اون ريكروت بارتو، دوموندي في لا فرانس، دوموندي في المغرب، فهمتي يعني. و سي فريمون فاريابل. دونك احسن دير واحد الحاجه انت اللي بغيتيها باش حتى فاش نهار تروف هذيك الاخر واخا ما كانش واخا تو سري اوبليجي باش انك دير فيها اون تاش اللي با فورسيمون ماشي هي اللي كنتي كتسنى، ولكن tu vas pas ما غاديش تحس ما غاديش ندم tu vas pas avoir le regret و ميم طون راه عندك انت هذيك لا باسيون بور هذيك لا فيليير ولا هذاك السيكتور. دونك راه tu vas دوني غادي تلقى لي فيه غتلقى فيه واحد الحل ديالك، واحد الفونيتر اللي غادي تعطي فيها. ابخي تقدر تبدل الدومين واش سامبل انك مثلا انت تمشي لانفورماتيك ولا باغ اكزومبل هذا هو لافونتاج ديال لي زيكول جينيراليست بحال لينيم بحال ليكول دي مين دو رابا ولا ليكول دو نانسي. سي كو سون دي زيكول جينيراليست اللي كيعطيوك كاع اللي كتكون عارف على كلشي. باغ اكزومبل انا جو بور ما باغ اكزومبل ندير لانفو ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه بزاف، حيتاش جي خدينا لي باز سي بلس بلس بيتون هذا باش ندير البروغراماسيون باش انا باغ اكزومبل ندير واحد انيغري الاخر الدومين ديال الانفو. شكرا ياسين، فتنا الوقت ماشي مشكل، كان الفيديو شويه طويل. شكرا بزاف استقبلتينا في الدار ديالك في باغي مره اخرى ان شاء الله. شكرا بزاف.